أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله يكرمك. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان.
الله عليك يا عم الحاج، الله يزيدك، الله يكرمك. نعم نعم نعم، الله. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان الله يكرمك. السلام. كل من عليها فان الله عليك يا عم الحاج. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام الله عليك يا عم الحاج. الله يا سيدي. نعم. فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا عم الحاج الله يكرمك. محمد. ليك. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان الله عليك يا عم. فإذا انشقت السماء
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان. هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن. سلم يا رب سلم، سلم يا رب سلم. الله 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 عليك يا عم الحاج. فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله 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 لا نكذب بآيات ربنا. الله عليك يا عم الحاج. ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان. الله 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 عليك. الله يكرمك يا عم الحاج. ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان. الله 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 يكرمك يا عم الحاج. الله عليك يا صلاة النبي يا صلاة النبي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله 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 لا نكذب بآيات ربنا أبدا. فيهما عينان تجريان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهما من كل فاكهة زوجان. الله عليك. الله يكرمك. عليك يا أبا الحاج. الله عليك يا مولانا. فبأي آلاء ربكما تكذبان. متكئين على فرش بطائنها من
عليك. فبأي متكئين على فرش بطائنها من استبرق هنيئا لهم. وجنى الجنتين دان. هنيئا لهم. الله عليك يا مولانا، الله يفتح عليك يا عم الحاج. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. الله عليك، الله يكرمك. فبأي آلاء ربكما تكذبان. كأنهن الياقوت والمرجان. الله عليك يا عم الحاج، الله يكرمك. كأنهن الياقوت والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. الله عليك يا عم الحاج، يا صلاة النبي. يا همم يا همم. نعم يا سيدي، نعم. كأنهن الياقوت والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. هل
فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام صدق الله العظيم. عليك يا مولانا، الله يكرمك، الله يزيدك يا صلاة النبي.